بزاف، وانا وليت ما نكذبش عليك، وليت ما نقدرش. هيا زوجي اختي، زوجيه. بصح كيف نزوجو؟ انا قلت نلقى حل، يعني اللي يساعدني كيما نقولوا. لا، ما كاش حل. نهار. ما كاش حل مدام، زوجيه. لا لا، هذا ماشي حل، انا ما يساعدني. اه، ما يساعدكش خاطر هي انانيه. هذه حاله ربانية من عند ربي. الناس راح يحوسوا كيفاش يولوا يوانطوا، وانت كي باغي تنقصي عليه الوانطاج. هذه حاله؟ هذه كاع ماشي حاله، هذه كشف ولا كيفيها. انا قلت زعما نهار بنهار. ما كانش نهار بنهار. يومين. اذا لم تستطيعي زوجيه، يلا. ضيفونا الداعمين، ضيفونا الداعمين، الناس الزينين، ضيفونا الداعمين. شو قلتي؟ الله يعطيك الخير ميلين. انا كي كنت عروسه جديدة معاه كان normal، كان ثلاث خطرات، اربع خطرات في النهار normal. ومن بعد دوك كي ولدت مع التعب مع التربية وليت ما نقدرش نكذب عليك. يا اختي زوجيه. نهار بنهار. يا اختي حقه، copiez le lien تحت، copiez le lien تحت الشيرات. يا اختي زوجيه، زوجي السيد. يا اختي ما قديتيش عليه، هو عنده الطاقة اكثر منك، زوجيه. عنده، تأمنيني، البارح سهرنا انا وياه، والله والله ما نكذب عليك يا سليمة. غير جابها ل4 تاع الصباح وهو واش نقول لك، فرغ لي الركايب. مشيت انت، انت يا ملاك، هو المسكين اللي فرغوا له الركايب، انت يا عمرك ناسيرين. نعم. انت يا عمرك يا كلاب، راكي جاية تخفي فينا، شاك جاية ديرينا؟ طلقني كنت ميقات. اي صحة، حرام عليك، راكي جاية تخبري فينا حنايا اللي انا مشتاقين النعمة، هذه نعمة اللي راكي فيها. لا حوجي. قسما بالله سقسي نسا. ما قالوا لي تزواج هكا. لا، سقسي نسا في ال live وتقول لك باللي يا مدام راكي في نعمة، إذا لم تستطيعي زوجيه. يلا وسيم خويا، مرحبا بالناس دينا كاع اللي دخلت. OK، اذا لم تستطيعي مدام زوجي لا شد باباه. مدام عطيني ال numéro التليفون تاعك تشوفي نعيط له. نعطيلك numéro marqué نجمه، ديري ال mute. ارجي تشوفي، دوك نديرو ال numéro. ارجي تشوفي صاحبتي، ارجي تشوفي، دوك نديرو ال mute. يا ميلينا، abonnons لي ميلينا، l'équipe، abonnons لي ميلينا، الله يعطيكم الخير. ميلينا، merci beaucoup mon cœur. Abonnez لي ميلينا. لا لا، انا درت لك abonner انا حبيبتي. كيسموه الليلة ليلتو. اسمه ابراهيم. خلوه يفضها ويدير ما بغى، ابراهيم داتو. انا ني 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 the king، the king. حي، وين راه هو؟ الو. راهو اسكتي. برا. الو، وين الحاج ابراهيم، كي راك؟ لاباس الحمد لله. غايا. لا، لاباس الحمد لله. انا شوف، انا نعيط لك، سموني سليمة الهميه زبيده زلاطه. هي قالوا لي باللي عندك واحد الكنز متدفق، عندك كنز متدفق يا اخويا ميلينا العز، يعطيك الخير يا ميلينا. قالوا لي عندك كنز متدفق. جاتني مسودة الساعة تاع المدام تاعك وقالت لي راه كاتلني بالوانطاج. قلت لها يا مدام هذاك خير، قالت لي نقصي عليه، قالت لي قولي نصيحة نقص. قلت لها مدام اسمعني اسمعني، نقول لك شكاين بعد تجاوبني. قلت لها مدام انت يا راكي عائق على السيد، زوجيه عنده فائض وعنده انتاج وانتاجيه. ولا شا قال؟ قول لي السر الانتاجية شتا هو؟ انا اختك. والله يا اختي واش نقول لك انا، بصح normal هذا تشكي مني ولا كيفاه؟ راه تشكي خويا، قالت لك ما تقتلكش، قالت لك كثرت عليا، قالت لك غير خطره في النهار. قلت لها شو دخلك؟ قلت لها راكي في رحمه ربي، قلت لها حمدي ربي كي تصلي ربي تشكريه، قلت لها عندي نساء عندهم manque. قول لي انا، قول لي غير السر تاع الانتاجية شتا هو؟ نكذب عليك، انا كي تكون قدامي هذا الدور هذاك هو. رسول الله، وهي شا ما نكذب. رسول الله. Contraire، نحب المرأة تكون لابسة مستيكية. نستعرب بيك، ما قلت عيب، ما قلت عيب، ما قلت عيب. نستعرب بيك مسيو، نستعرب بيك، ما قلت عيب. رسول الله. صح، قول لي واه، شحال عندك من عام؟ أنا واه. 49. وهذا الطاقة مين جبتها خويا؟ تبارك الله، خمسة وخميس، خمسة وخميس، اللهم بارك الله، ما شاء الله، واه. لا، احنا وراثة احنا. وراثة. انا خيتك ما عندكش ولد عمك هامل ولا ولد خالتك هامل ميلينا ولا خوك مودر، خوك باغي يعاود الزواج، وباك ما عندكش وباك كره بامك، الله يرحمه ويوسع عليه ويرحم جميع موتانا. قول لي خويا، ما عندكش خوك باغي يدير الضره؟ رانا هنا، راه عندي جيش. يا حوجي يا حوجي يا حوجي، انا والله نطلي فيها ونكذب عليك ونحبها نحبها، وش نقول لك كي الله يبارك. ما نكذبش. الله يبارك. صح، قول لي يا سي ابراهيم، لو كان كاش نهار ما تعطيكش حقك الشرعي، طلقها ولا تزوج عليها؟ فما هذا اللي قالوا لي اللي خفشت ويدو. يا زيرها زيرها، تسمع فينا. ها انا تاني قلتها لها، انا كي جات. اختي، كاينه حاجة ثانية نقولها لك. قال لك اللي ما يشبعش في دارو ولا بد ياكل برا. Exactement، الله يعطيك الخير. اما لا هي مسودة السعد بتخرب يدها دارها بيدها. قالت لك باللي راه مكثر عليا، قلت لها غادي يروح برا ويشوف برا، قلت لها soit تكوني حاضره. والله غير اختي، البارح، نكذب عليك، البارح ما نخدمش اليوم، ريحت، حبيت على بالي بلي ما نخدمش. سحرنا، نكذب عليك، سحرنا حتى قالت لي تربح حتى الصباح. هكذاك. يا تبرادي، وعندك الطاقه؟ نعم. عندك الطاقه؟ الله يبارك. رسول الله، وما تشرب حتى لا مقويات ولا مسمينات والو؟ لا، ما على بالك واش نحب انا، كي تكون لابسه او بيجامي. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. هذاك اللبن من كان صغير شرب اللبن، هذا عنده الركبه. اختي سليم، انا بكري سرحت. واه واه. إيه، انا كليت naturel، نحب الحاجه، كاين كرموس، كاين كنضرب الحاجة naturelle. Naturel. ال moral ثاني. Moral، واه واه واه. شحال عندك معاها زواج؟ نعم. شحال عندك معاها زواج؟ نعمتك دايما، شحال عندك معاها زواج؟ 6 سنين. الله يبارك، و6 سنين ومازالك توانطي، راك واقف كوين. يبارك. الله خمسة وخموس عليكم. واه، الله يبارك. اني نقول لهم الله يبارك، كبروا ربي، تكبيس تكبيس، قلب اشتراك l'équipe، copiez le lien. الله يبارك فيك. واه خويا. الله يبارك فيك. خويا راها معانا هنايا، ارواحي تشوفي مسودة السعد. Allô madame. معاك، الو نيم. مدام، ايا قولي لي مدام، تقعدي الو ني معاك. واه، تستجيبي ارواحي، تستجيبي للخدمة الوطنية ولا ما تستجيبيش؟ يا ديك غير الخدمة الوطنيه، هذه فاتت الخدمة الوطنيه. شوفي، سموك تعسي الحدود، شوفي، سموك تعسي الحدود، تعسي الباب، تعسي برا وتعسي اللا غالي. السيد راه مسلم لك امره، قال لك باللي كون ما ناكلش في الدار ناكل برا، اما لا قالها لك بصريح العباره. ديما نقول لك حاجه. واه. نقول لك حاجه. واه. يخدم في خدمة travail forcé. انا نقول يجي ميت، هو يجي موقف، رايح وظيفه. ما قدتش هذه، قالتها طاي طاي. اقسم بالله غير يخدم travail forcé، تقولي يجي ميت وهو يجي. هيا ابراهيم، بشوية بشوية عليها ابراهيم، انا اختك، حاول عليها، حاول. واش ندير يا سليمة سليمه. قلتها لها، شوفي اختي مدام. انا معاك. ابغى نقول لك، قاسما بالله الا راح شاف لك برا، دبري راسك، اني قلتها لك. يا ودي سليمه، يشوف غير فيك بزاف، ما يشوفش برا. ايوا، نسمع فيك. ديريني اختك ودي معايا الحمل. ما عنديش حل مدام، راح تقولي قي معايا الحل، ما عنديش حل مدام، روحي قومي راجلك. لا لا، قلت لك ديريني اختك ورفدي معايا شويه، ارفدي معايا النص نتاعي يا سيدي. قالت لي دي معاك النص، شتتك راها تبيع فيك، شتها، قالت لي دي معايا النص انتيا، قالت لي قسمي معايا النص انتيا، راها تبيع فيك. قول لها كي غير تهضري لو كان واه كدابه، تعرف شنو دارت لنا؟ هي جات تسخفنا. جات تحكي لنا على صوالحك. خويا روح، الله يعاونك، الله يفرحكم، الله يهنيكم، بارك الله فيك مسيو، صحيت على هذه الضحكة اللي ضحكتنا. هيا تهلاو لي في روحكم يا خويا، صحه. الله يسلمك، صح. صح خويا. مسودة السعد، روحي روحي، ديري ديري على خيرك، روحي روحي، الشعب راه هنا موك، روحي. هيا صح، ربي سليمة سليمه. اختي. نقول لك حاجه، ربي يحفظ لك بناتك وربي يخليك ونحبوك ونموتوا عليك. امين، الله يعطيك الخير حبيبتي، شكرا. اللهم امين، تعيشي، تبقاي على بسلامه حبيبتي.